السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكل مشاهدينا وحلقة جديدة من برنامجكم النهاردة. احنا النهاردة هيكون ضيفنا دكتور أحمد عمارة استشاري الصحة النفسية. أهلا بيك يا دكتور. اهلا بيك، ربنا يخليك يا رب. منورنا. ربنا يخليك، منورين بقى، منوره دايما باهل البيت. ربنا يكرمك يا دكتور. احنا طبعا النهارده هنتكلم في موضوع مهم جدا يهم كل البيوت وبالذات الستات الزوجات، انه هنتكلم عن الزوج المتسلط. اول حاجه عايزه اعرف من حضرتك ايه هي مواصفات الزوج المتسلط؟ يعني لما واحده تيجي تقول انا جوزي متسلط وخانقني، ايوه اللي هو مين بقى؟ هو المتسلط معناه اللي مكتسب سلطه ليست من حقه. يعني كل انسان حر وربنا خلقنا احرار، فالانسان المتسلط هو اللي بيفتعل اشياء لاكتساب سلطه مش من حقه، وبيتدخل فيها في خصوصيات الاخر، وده اصلا مش من شغله. وده يمكن انا بعتبرها حتى لو خدناها من ناحيه العرفيه او القانونيه، ما ينفعش ان انسان يتعدى الحريات الاخرين اصلا حتى قانونا كمان. ولو خدناها من ناحيه دينيه، يمكن انا عايز اقولها باللفظ ده عشان عامل لخبطه عند ناس كتير، ان ربنا واضع حدود ما ينفعش حد يقرب منها ولا يتعداها. اول حد من الحدود اللي ربنا حطها هو حد الحريه. هو الحد الفاصل ما بين الانسان والحيوان. اساسا كل المخلوقات احنا مسخرين ليها ما عدا الانسان الوحيد هو اللي حر، فاللي بيتعدى الحد ده بيعمل مصيبه. يمكن انا اعتب على بعض المتحدثين في الدين ان هم شوهوا معنى كلمه الحد واختصروه في الجزاءات، يعني حد السرقه، حد القتل، حد كذا، لكن هو الحد معناه فاصل. حتى في الجواز بالذات ربنا سماه حد. إن ظن أن يقيم حدود الله فلا جناح عليهما أن يتراجعا. أول حد هو حد الحرية، تاني حد التكريم. إذا مش هتقربوا من الحدين دول توكلوا على الله، اتجوزوا يلا. فالإنسان اللي مش واعي للحد ده بيرتكب جرم رهيب، يعني بيؤثر عليه سلبا وعلى المحيطين. يعني المشكلة كمان أنا عايز حتى لو شرحتها بصورة بسيطة قوي، إن أنا كل إنسان عنده الحرية في انه يغلط، وفي انه يعمل الصح، وفي انه يختار الطريقه اللي يعيش بيها في حياته، ويصرف فلوسه ازاي. هو حر في كده. انا دوري سواء زوج او زوجه ان انا اقول وجهه نظري وانا واعي انه حر. لو انا بقى التسلط بيجي منين؟ ان انا بقول وجهه نظري وانت مش من حقك تعترض. هنا تسلط، اكتسبت سلطه مش من حقي. يعني حتى اخترقت نواهي كتير دينية لو اسقطناها دينيا. لا إكراه، وذكر إنما أنت مذكر ليس عليهم مسيطر، فإن تولوا فما عليك إلا البلاغ وما أرسلناك عليهم حفيظا وما أنت عليهم بوكيل. فاللي بيعمل كده بيكون بيرتكب جرم حتى ديني. الجواز يعتبر ميثاق غليظ، فكده كده هتلاقينا دايما بنرجع للدين. الحتة كمان النفسية أو الخطيرة اللي خدناها من ناحية الطاقة، الإنسان اللي بيتعدى الحد في الحرية بالذات معناها انه بيخلي الاخر مخنوق او مكتوم او مضغوط. صدقيني يا دعاء، هتلاقي كل ظروف الحياة بتضغطه وبتخنقه وبتكتمه. كما تدين تدان. يعني طاقيا اسمها الكارما بقى. انت طلعت طاقة خنقة وسيطرة على الاخر، هتترد لازم في حياتك تدوق من نفس الدرجة. يعني بمعنى ايه؟ زوج النهاردة زوجة من حقها كإنسان ربنا خلقه انها تخرج تروح مشوار مثلا، اعمل لها لا كده وخلاص من غير ما يكون في حاجه تستدعي يعني. لا هو كده خلاص عشان يثبت ان هو الراجل يعني. تمام. يمكن هدي حته كده رغم انها راجل بس هدي حته شدت ودن بعد شويه. فمن اول ما الزوجه اتخنقت والالم والمعاناه لغايه ما انتهت، نفس الكميه حق انك تاخدها في حياتك. يعني انت تسببت الان في الم وكانت او احساس سلبي، لو استمر معاها ساعه، استمر معاها 2، استمر معاها 3، بقى حق من الله انك تدوق نفس الكميه في حياتك زيها بالظبط. انت مش واخد بالك. يجي لك في الفلوس، يجي لك في مرض يخنقك ويكتمك، يجي لك في مدير يطلع عينك. لازم ده العدل الالهي. سبحان خليني الله. بقى اتكلم. هوجه كذا رساله، لان انا ممكن حد بيسمعني الان لسه ما اتجوزش او لسه في الخطوبه، حد متجوز بقى له فتره، فانا هقول بعض الحاجات. طب الاول قبل الرساله، يعني حضرتك بتقول لو حد لسه ما اتجوز، طيب يعني هل الغلطه بتبقى ازاي في البنت لما تختار زوج متسلط؟ يعني الغلطه تعرف بتبان منين في يعني؟ الخطوبة. تعرف منين؟ ما هو
يمكن انا ناوي ان شاء الله، يعني ناوي اعمل حاجه كده هنزلها على النت قريب للبنات والولاد اللي جايين يتجوزوا، ان ما حدش معلمهم بيتجوزوا ازاي، ما حدش معرفهم ان الخطوبه دي فتره نكتشف فيها بعض. بقت لان انا عايز اتجوز دعاء، ودعاء عايز تتجوزني، فكل واحد بيتجمل. طب ما احنا المفروض نبقى عارفين احنا هندخل، لو ما ظهرناش على حقيقتنا هنروح جحيم في الاخر. ايوه لازم ابقى عارف ان داخل احنا ماشيين بسيستم البطيخه مقفوله، ما حدش بيفتحها. انا عايز اكل بطيخه. ايوه مقفوله بقى. ان انا ايوه، فانا مهم ان انا فانه حظك بعد الجواز، يعني الاكتشاف متاخر. الخطوبه فتره ان انا اعرف بيها الاخر، واعرف هل بيحافظ على الحد ولا لا، في تستات بسيطه. يعني اولا لما تلاقي علامه بسيطه جدا في الخطوبه احذروا منها، عند الزعل ما يردش، وترن ترن ترن ما يردش، ده مصيبه، ده انسان يعني ربنا يكون انتبهوا، ده مؤشر خطير جدا. يعني هي ممكن تاخدها ببساطه. ايوه ده مؤشر خطير جدا. لا بالعكس، الزوج الصالح اللي يكون باين انه صالح هيرد وانا زعلان عشان كذا وكذا وكذا، وتعالي نتصرف عشان ما عادش يحصل تاني. الزوج المتسلط، طب انا هطلع عينك بقى، هترني وانا عارف انها مخنوقه ومتضايقه ومش هرد. بتبان من بدري في حاجات بسيطه جدا. حاجه تانية كمان، ان لا لما مثلا لسه مخطوبين ما تكلميش فلانه، ما تكلميش فلان، صاحبتك دي لو كلمتيها تاني ايه ده؟ فمن بدري بيبان بعض السلوكيات للتحكم والتسلط. فانا المفروض انا كأنثى بقى انتبه ان ده مؤشر لسجن بمعنى الكلمه. طب انا وافق ليه؟ يعني هو بيبان من الاول فعلا. بيبان التسلط بيبان من بدري. ممكن البنت تاخدها ببساطه ان هو يعني بيحبني، بيغير عليا لسه عشان مش في بيته، فهو خايف عليا، الكلام ده غلط. طيب خليني اقول لك حاجه مهمه قوي. انا بتكلم هنا على سلوك. خلاص كده، كل انسان بيحب حد. في اب بيحب ابنه يدمره، وفي اب بيحب ابنه يحافظ عليه. صح. فانا ما هو بيحبه برضه، بس انا بتكلم على السلوك. المشكله بقى ان الشخص اللي عنده التسلط، مش قلت لك هقول شهاده ودن؟ ايوه. الانسان اللي عنده تسلط وهو راجل، يعني ده انسان ناقص رجوله، انا اسف، يعني بيعوض رجولته بالتسلط. ومعلش برضو طالما شديت ودن بقى، الانثى اللي اتجوزت حد متسلط ناقصه انوثه. مستحيل واحده مكتمله انوثه ربنا يجمعها مع واحد متسلط اصلا. ما ده من ضمن يمكن من حلاوه شغلنا ان انا بقى اخاطب الشخص المتضرر، اقول له يعمل ايه عشان ما يستحقش اللي بيحصل له. لان كل انسان في ظرف الان هو يستحق اللي هو عايش فيه. وبالتالي لما انا اعمل حاجات، يعني يمكن قريب ان شاء الله الرحمن هعملها عن طاقه الانوثه والذكوره، لانها خطيره جدا. لما تبقى الانثى بتعمل حاجات تفقدها طاقه انوثه، اللي هو المراقبه والانتقاد، وان انا ابدا احكم على ده واعمل ده بيفقد طاقه الانوثه. ده ان قائد يعني عمال كذا وكذا من بدري، تمام كده، ده بيفقدها طاقه انوثه. يقوم اوتوماتيك الموازي ليها في الطاقه رجل فاقد طاقه الذكوره، يتجوزوا الاثنين مع بعض. هي تكون بتراقبه رايح فين جاي منين، بتحقق معاه، هو متسلط. فيعيشوا في تعاسه، يبداوا الاثنين ملخبطين بعض. حلو كده. لو وحته كمان مهمه ان انا يعني حتى من ضمن التسلط ساعات بيحصل ان راجل يقوم جاي يعاكس بنات قدام مراته عشان يذلها، عشان يثبت ان هو بقى يعني انا طب انا هعمل كذا وهطلع عينك طب انا هتجوز عليكي. ده بيبان بقى اللي هو اقصى الصور لهذا التسلط. فنصيحه لكل واحده هتتجوز وكل ولد الاثنين هيتجوزوا، بقى حتى كمان حته برضو عشان ما بقاش جاي قوي على الراجل، ان دايما الراجل المتسلط بتلاقي زوجته متسلطه على عياله. اسمع الكلام وغصب عنك، ما هو الاثنين طاقه تسلط، وتزعق وتعمل. هو الدنيا ماشيه بالحق. ايوه. فعشان كده طالما يا انثى جذبتي لحياتك شخص متسلط، اعرفي انك في حاجه في حياتك متسلطه فيها، تمام، مخترقه الحدود والصلاحيات. يعني فعشان كده في الاخر اخر 10 دقايق هتكلم لو متجوزين بقى، لو انت زوجه النهارده ومتجوزه وفي حاله تسلط تعملي ايه بالتفصيل. بس انا هوضح بعض الحاجات عشان من البدايه، لو انا في الجواز وفي الخطوبه ظهرت المؤشرات دي، ايوه، وانتوا لسه في بر الامان، انسي بقى الحب وانسي كل الكلام ده. التسلط بيدمر اي حب اصلا. ما تقوليش اصل بحبه، اصل لو ما اتجوزتوش مش هعرف الاقي حد غيره. انت كده معاكي خيار ربنا مديهولك، انت بتختاري برجليكي تخشي الجحيم براحتك. والمشكله كمان ان هما بيتحطوا في مشكله انا بشوفها حتى في الجلسات، وانصح اي حد ينتبه ليها.
احنا المفروض في الحياه الزوجيه نكون مستمتعين، وكل يوم بنزداد استمتاع. ده الاصل اللي ربنا مشرع بيه الزواج. يعني ما ينفعش يبقى حياتنا زوجيه الحمد لله ما فيش مشاكل، ده صفر. لا، الاستمتاع هو الاصل. لو ما فيش مشاكل ده الصفر. في ناس بقى عايشه ان انا خايفه اتطلق، انا عايزه اتطلق بس مش عايزه، مش عارفه. ده بقى الجحيم ذات نفسه زي ما بيقولوا. فليه اوصل نفسي لكده؟ اول ما تلاقي زوج او زوجه، وده نصيحه مني لصحتكم انتوا الاثنين، اول ما تلاقوا ان انتوا فكره ان احنا نبتعد طرحت وبقت ظاهره في العقل، بس احنا خايفين، اعرف ان انت بتدمر صحتك يوم بعد يوم. بس دي مشكله بيوت كتير جدا. انا عارف. ليه بقى؟ هي مشكله بيوت جايه ليه؟ لان احنا للاسف، مع احترامي لبعض التشريعات اللي غيرنا كمسلمين يعني، او بعض التشريعات اللي جايه في العالم، في تشريعات محرمه الطلاق اصلا. طب احنا مالنا؟ الدين عندنا بيعتبر الطلاق زي الجواز، الاثنين ايكوال زي بعض. احنا اكتسبنا ثقافه بعض المجتمعات وخلانا الطلاق حرام، بس بنقول انه حلال. ده حتى الفوا كذبه وسموه ابغض الحلال. دي كذبه، في حاجه اسمها ابغض حلال؟ لا، كذبه متوارثه والناس فاكرينها انها من الدين. الطلاق في صوره كامله عادي زي عند ربنا، انت محر. لقيت في مؤشرات من بدري ما تكملش. فالمجتمع خلى الطلاق محرم مجتمعيا، وبالتالي الناس خايفه منه، خايفه من تبعاته، فبيرضوا بالذل فذلوا انفسهم. هو يعني ممكن يكون الست مثلا ممكن بتفكر في ولادها، ممكن بتخاف، حاسه كده ان هي متجوزه وخلاص، او امان وخلاص، او لسه عايش متطلقه، الناس هتبص لي ازاي؟ هو ده اللي بتكلم فيه. اللي انا اقصده نفسيا، ما هو ربنا سبحانه وتعالى لن يشرع شيء يعمل مشاكل. طبعا. قولي لي انت يا دعاء رايك في حالتين. زوجه النهارده حست ان ما ينفعش لان في تعدي بمنتهى القسوه او القوه معايا، بس انا مش عايزه اتطلق عشان خايفه على العيال، لكن هي عايشه جحيم، فبتشحن عيالها جحيم كل يوم، وهتطلعهم فاقدين الثقه، وهتطلعهم مهزوزين ما بياخدوش قرارات. ولا واحده عملت بالامر اللي ربنا قاله، وربنا اللي هيرزقني وهيريحني، فعاشت مرتاحه وعاشت سعيده وربت اولادها صح. طبعا. مين الاحسن؟ طبعا مفيش ده كلام. اللي بتكلم فيه. طبعا. فهم حتى يعني من بدري لما تلاقوا المؤشرات باينه واضحه، طبعا مش بقول لك خد قرار، انا بقول لك ان الموضوع حر، بس استشير حد دارس عشان يقول لك تعمل ايه. ما عرفتش تحل اوعى تكمل، لان يعني بيوصلوا لمرحله في الاخر هيبعدوا، بس بعد ما يكون خلاص. على الاقل لو بعدت في الاول عندك فرصه تتجوز تاني وتعرف حد تاني، وعرفت من الغلط فانتبهت. عارفه القاعده اللي بنقولها زمان يا دعاء؟ اول مره هتعمل حاجه لازم تفشل، فادرس اتعلم عشان ما تفشلش. اللي بندرسه او بيتقال في الكتب عن الجواز بيديك خبرات الفاشلين قبل كده. فمهم قوي نبقى عارفين الحته دي. فانا بتكلم اللي لسه بدري، لو لسه في الخطوبه في اوائل الجواز، يعني حتى الان بسبب اللي بيحصل في المجتمع بننصح الناس ما تخلفوش قبل سنه، سنه ونص، عشان تبقى في السيف سايد. لو عايز تبعد ابعد. دي نصيحه. هم اهلهم واللي حواليهم هيسيبوهم، مالكش دعوه بيهم. دي حياتك انت. يعني اللي يبقى يجي بعد كده يخليك سعيد لما تبقى جحيم، يبقى حياتك مشكله مع جوزك، يبقى هو اللي يقول لك بعد كده خلف. انسى كلام الناس. ما هو هتفضلوا اسرى لكلام الناس لغايه امتى؟ وانتوا اللي بتعانوا في الاخر. فهمتي قصدي؟ فالنصيحه الاولانيه، خلوا لو اتجوزنا خلاص خلوا لغايه سنه، سنه ونص ما فيش اولاد، بحيث بتعرفوا بعض. مؤشرات اذا السنه دي لقيت نفسك مش عارف تبقى مستمتع فيها، اعرف ان ال 20 30 اللي جايين نسخه من دي. اوعى تكمل بحجه انه هيتغير. اللي ما عرفش يتغير في سنه صعب، مش هقول مش هيتغير، بس صعب يتغير. معايا؟ فما تعيش بامل انه يتغير. فمن الخطوبه ظهر الكلام ده، وخصوصا حد الحريه اللي دلوقتي بقى بعض الناس للاسف اللي متربي على السيطره بقى بياخد الدين ويوصل الناس للدين سيطره. يعني من ضمن التحريفات، انا بقولها باللفظ كده، التحريفات اللي حصلت في ديننا، وربنا قال يحرفون الكلمه من بعد مواضعه، معنى الطاعه الجميل اتقدم بمعنى سيطره. يعني الطاعه معناها ايه؟ معناها الطوع. يعني ربنا في القران بيعرفنا ان الطاعه عكس الاكراه، اصلا عكس السيطره. ائتيا طوعا او كرها قالتا اتينا طائعين. فالطوع جاي منها التطوع. فمش معنى طاعة الزوج وطاعة الزوجة انك تفهمها سيطرة. لا، ده الزوج الذكي اللي بيعبد ربنا صح هو اللي بيعرف يخلي مراته تطيعه وهي مستمتعة.
والزوجه الذكيه اللي بتعبد ربنا صح هي اللي بتعرف تخلي زوجها يطيعها وهو مستمتع. صح. يبقى اقدم الموضوع في شكل شيك عشان يعرف يطيع، طوع نفسه. حضرتك كنت بتقول في 3 رسائل عايز تقولهم. اول رساله خلاص قلناها للي عاملين في الخطوبه او لسه في مرحله جواز. تمام. المؤشرات دي شيلوها. الرساله الثانيه، واحده النهارده متجوزه وخلاص عندها اولاد وبقى لها فتره والزوج متسلط، خلاص كده تعمل ايه؟ اول نصيحه، احنا عندنا قاعده في الطاقه بتقول ان الشيء اللي بتركز عليه بيزداد والشيء اللي بتقاومه بيزداد اكتر. يبقى لا تركز ولا تقاوم. الله، طب اعمل ايه؟ هنعمل بعض السلوكيات اللي من هدفها تغيير سلوك الاخر. ازاي؟ ان انا اول حاجه اتقبل. مش معنى ان اتقبل ان انا راضي، لا، ان انا بتقبل عشان اعرف، احنا بنسميها في علم النفس المجاراه ثم القياده. هجاري في اللي بيحصل عشان اعرف اقود. خلاص كده؟ فاقول كذا نقطه. اول نقطه ان انا مش هبقى بعد ما يحصل التسلط اقعد مخنوق ومتضايق وزعلان. اللي بيقعد مخنوق ومتضايق وزعلان الزوجه بتشد في حياتها مزيد من هذا التسلط. لكن اللي بتتقبل خلاص، انا يعني ساعات مثلا تيجي لي زوجه تقول لي انا جوزي من يوم ما اتجوزنا لغايه النهارده بيشد عليا وبيضغط عليا ومعيشني في جحيم ومنهاره. فهو سائلها سؤال، هو جوزك بيشد عليكي بقاله قد ايه؟ متسلط بقاله قد ايه؟ تقول لي بقاله 20 سنه. فعشان اخليها تفوق اقول لها وكل مره بتعيطي؟ ما اتعلمتيش؟ يعني انا لو منك هقول خلاص هو متسلط هيخش يعمل كذا فانا اعملها بمزاج، خلاص ما انا بقيت واعي. هو دي دماغه، هو هيدخل لازم تعمل كذا هقول له حاضر يا حبيبي. خلاص كده. مش معنى كده انك بترضي، لا، انا عايز اوصلك انك تعدلي. فهمت اقصد ايه؟ ليه بقى؟ لما انا اكون راضي ورايق وفي مشاعر ايجابيه هيبدا يجي لي افكار ازاي اقلل هذا التسلط. مش بقول لك انك استسلمي، لا، ده انا بعمل حركه تقبل عشان اتعامل مع الموقف وازاي اعمل له اديت، اكنتروله، اعمل فيه تحكم بعدين. رقم 2 ودي مهمه قوي، بعد ما ارضى وبقت مشاعري هاديه ان انا خلاص هو كده فانا هفوت وهعديها عادي من غير ما احس بالذل. ده انا كده الاعلى اللي اوعى الذكي اللي هيعرف يمشيه زي ما انا عايز. تمام. الخطوه رقم 2 ان انا اسال نفسي هو عاوز يحقق قيمه ايه لما يتسلط؟ بيحقق ايه؟ لان احنا عندنا قاعده في علم النفس بتقول اي انسان على وجه الارض بيفعل فعل له من وجهه نظره نيه ايجابيه. من الاخر كده بيكون الشخص ده ما عندوش ثقه في النفس. فعاوز يعني يبقى حد بيمدحه بيديله قيمته يعني. خلاص افهمي يا زوجه ان دي النقطه اللي عايز يحققها، ولكنه بيستخدم سلوك سلبي اسمه التسلط عشان يحس ان انا ليا قيمه. ايوه تمام. تقومي بذكاء مدياله قيمه باي طريقه ثانيه. فما عادش محتاج يعمل تسلط. بس مش هتعرفي تعملي كده لما تكوني رايقه. يبقى انت اللي بتلعبي بذكاء. تمام. خلاص كده. بس خلي بالك انت السبب اللي قبلتي من الاول. فتقبلي اللي بقوله بقى. ايوه كده. اشربي بقى. ايوه. لا مش اشربي، هتستمتعي والله، بس هنكمل في الاخر ان شاء الله. حطي سكر في الميه. طيب معانا تليفون. مروه، اهلا يا مروه. السلام عليكم، ازيك يا دعاء؟ ازيك يا حبيبتي؟ عليكم السلام، اهلا وسهلا. انا كنت عايزه بس اقول كده تعليق او يعني ممكن يبقى سؤال مع الدكتور. ازي حضرتك يا دكتور؟ اتفضلي. اهلا بيكي يا مروه. يا اهلا بيكي. انا حاسه كده يعني كأن في الاول شعرايه يا مروه صغيرة. متجوزه ولا؟ الحمد لله. الحمد لله. في شعرايه صغيره بين احنا كستات ممكن يعني ما نفرقش قوي بين التسلط وبين المساحه الشرعيه بتاعه طاعه الزوج. ايوه. فانا كزوجه امتى اقول لا ده هو كده تسلط وتعنت، او انا ما ابقاش مقهوره لو انا حاسه ان زوجي متسلط، ما ابقاش مقهوره ان انا عايزه اطيع ربنا، ما ينفعش ما اسمعش كلامه واقول كده لا، كل حاجه تدخل تحت مساحه طاعه الزوج حتى لو هو زوج متسلط. ازاي اقدر افرق بين الشعرايه دي واتحكم ان انا اقدر اعمل اللي انا عايزاه مع الزوج المتسلط من غير ما اروح في المساحه بتاعت عدم الطاعه يعني؟ حاضر. حلو سؤالك جدا جدا جدا، كويس ما كنتش واخد بالي منه، اشكرك. لسه قايل من شويه الطاعه معناها ان انا اعملها طوع. ايوه. مشكلتنا ان احنا فاهمين الدين. مثلا الله سبحانه وتعالى امرني كراجل ارعى مراتي،
طبعا الناس فاكره ان ربنا امر الزوجه تطيع زوجها، مع ان مفيش ولا امر ديني بكده. عشان على فكره مفيش ولا نص لا في القران. ازاي؟ اسمعي بس هكمل لك، خليني الاخر. لا في القران ولا في الحديث بيأمر الزوجه تطيع الزوج، ولكن النص بيقول الزوجه اللي عايزه تخش الجنه تطيع الزوج. مش امر. مش امر، ومش كده مفهوم غلط اصلا. ايوه. يبقى هي بيكلمها، هي مالكش انت دعوه خالص. لو عايزه تخش الجنه طيعيه، فبتعمله باستمتاع. لكن مش بيقول لك خليها تطيع باسم الدين. مش بالعافيه. ايوه. فالدين نازل للافراد. انا مش مطالب اني اخلي مراتي تعمل الدين. هي مش هتطيعني هقول لها خلي بالك ربنا هيزعل منك، بس مش هقول لها طيعيني غصب عنك يا بنت كذا طب اعملي كذا. مش هخليها تعمل الدين غصب عنها. عليكي. لا اكراه في الدين اصلا. افانت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين؟ انت مالك؟ فحتى لو كان امر ديني اصلا، لو كان امر من الله بان الزوجه تطيع، الزوج ملوش علاقه، مالكش دعوه. انت داخل ليه في الموضوع؟ معايا؟ بيكلمها هي، مش بيكلمك انت خالص. ولا برضو يقول لك لو الزوجه يعني معلش من ضمن الحاجات، بصوا ديننا والله يا جماعه في ناس الفت كلام لخدمه مصالحها الشخصيه. فقال يعني في ناس فاكره ان لو الزوجه نامت وجوزها زعلان فالملائكه بتلعنها. قال يعني بقى لو هو نام وهي زعلانه مش هتلعنه. يعني عالم، يعني تأليفات رهيبه جدا واستخدال الدين لتحقيق مصالح شخصيه. مش فاهمين ان اللعن ده اخطر عقوبه في الدين. مستحيل ربنا يدخله في واحد زعلان. يعني ربنا هيخلي اللعن ان هو زعلان؟ ما هو ممكن يكون هو معلش انا اسف عقله صغير. يعلق مصير حياتك بواحد عقله صغير؟ فافهموا شويه، ما حدش يالف لكم حاجه في الدين صدقوها. الدين عمره ما كان ظلم للمرأة ابدا. مستحيل يعلق مصير حياتك ان واحد عقله صغير وزعلان منك. لا. وبالتالي دي نقطه خطيره جدا جدا. حتى التسلط كمان، خليني اقول بقى السبب، الرساله بقى للامهات اصلا. للامهات، معلش يا مروه انا جاوبتك اهو، بس للامهات كمان عشان اقدر حلقه شامله لمعظم الحالات. دي اللي هي النقطه الثالثه؟ النقطه رقم 2. دي لسه رقم 2. النقطة رقم 3 انا اسف. دي الثالثة، يبقى الثالثة نقولها بعد الفاصل. طيب اوكي. طبعا الكلام كان جميل جدا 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 لكل واحدة ست. انا طبعا على هوايا الكلام وسعيدة. لكن هم عشان طبعا فوق كلهم في الكنترول رجالة، فبيقولوا نطلع فاصل بقى. طيب عايزين يوقفوك يعني. هقول لهم حد ما اتكلم بعد كده ليهم. ان شاء الله. نطلع فاصل مشاهدين ونرجع نكمل حلقتنا. خليكم معانا. معكم مرة تانية مشاهدينا على الهواء مباشرة، وضيفنا دكتور أحمد عمارة، وبنكمل كلامنا طبعا في حلقتنا النهاردة عن الزوج المستبد المتسلط. المتسلط الدكتاتور الشرير. الزوج المتسلط. لا هي حلقتنا الزوج المتسلط. خلاص رجعت اهو. تمام. طبعا زي ما شفنا قبل الفاصل، حضرتك كنت بقى بتتكلم ازاي عن حقوق المرأة، وازاي ان الاسلام ادى للمرأة الحقوق بتاعتها، ومش معقول يكون زي ما المجتمع بيزنق المرأة في دايرة واحدة محددة. طبعا زي ما قلت لك انه كل شباب بقى فريق البرنامج كله شباب، فكلهم مش عاجبهم الكلام يا دكتور. طيب اولا هقول جمله كده، وكل واحد فيهم انا هسيبه مع نفسه كده وضميره. اللي مش عاجبه الكلام لو هو متجوز هتلاقيه مخنوق من الجواز. هتلاقيه مخنوق ومتضايق، مش عارف يعيش سعيد، مش عارف يعيش مرتاح. والله العظيم الكلام ده اصلا بيفيد الراجل قبل الست. وانا يمكن انا في السنه الثامنه في الجواز دلوقتي انا ومراتي، وبطبق ده من اول ما اتجوزنا واحنا الاثنين اسعد ما يكون. ما شاء الله. وهتبقى الست يعني الراجل الحقيقي هو اللي يبقى مراته عايزها تكون مبسوطه وهي بتعمل الحاجه، ما يعرفش يرتاح لو حاسس انها بتعمل حاجه غصب عنها. ده الراجل الحقيقي. ان انا عايزه تبقى راضيه، مش عايزه مش تعبانه. لو انا لقيت نفسي اجبرتها وهي بتعملها ومخنوقه مش عارف ارتاح، هروح اقول لها انا اسف مش قصدي. ده الراجل الحقيقي اللي يعرف يرتاح نفسيا ويعيش حاجه مستمتعه. لكن لو انا ضغطت على زوجتي وخليتها تعمل حاجه غصب عنها، معلش انا اسف، يا فرحتي انها بتعملها وهي مضغوطه. فين الشطاره في كده؟ ده الشطاره انك تخليها هي اللي عايزه تعملها من قلبها. انت كده مش شاطر، ما اي بلطجي هيعمل كده. فين القيمه اللي انت عملتها؟ هتقابل ربنا يوم القيامه تقول له ايه؟ ضغطت عليها؟ ما انت عملت اجبار. الحاجه الثانيه كمان انك مستحيل تعرف ترتاح لما هي تبقى مخنوقه، بتعمل حاجه وهي مخنوقه. طب خدوا مفاجاه بقى، انا بطبخ لك وانا مخنوقه، فهي طاقتها سم في الاكل اصلا.
ايوه فعلا والله فالاكل بيطلع الاكل بيطلع يمرض، يجيب امراض. صح. مستحيل راجل يكون بيضغط مراته ويبقى عايش من غير سكر ولا ضغط ولا قلب، مستحيل. الرجاله اللي بيضغطوا مراتاتهم لازم هتلاقي عنده يا سكر يا ضغط يا قلب. ليه؟ لانك مش انت ضاغط هيجيلك ضغط. شوف اوتوماتيك، قانون كوني. وبالتالي سهل عشان ربنا يسهل لك. يعني انوي كده. الجواز اصلا ميثاق غليظ. ليه؟ ان ده ميثاق غليظ، يا رب انا هخليها اسعد زوجة في الدنيا، وهي يا رب انا هخليه اسعد واحد في الدنيا. دي نيتنا اصلا، ونمخمخ ازاي نعمل كده. يوم ربنا يخلي حياتنا كلها بهجة. لكن اللي حاصل بقى ان الجواز الان بقى استعباد. يعني ربنا الغى الاستعباد من العالم، وبقى دلوقتي مقارنه باشياء معينه. فاذا كنت زعلان ده لمصلحتك والله في الاخر. عشان كده يمكن كنت بقول بقى النقطه رقم 3 للاباء والامهات. ان برضو يا جماعه الله يهديكم وركزوا معايا عشان دي حته مهمه قوي لكل اب وكل ام. مش من الدين انك تجبر ولادك وتتسلط عليهم بحجه ارضاء الوالدين. مفيش حاجه في الدين اسمها كده. وبرضه الكذبه ان رضا الله من رضا الوالدين دي كذبه. معقوله ربنا يعلق رضا على بشر فوقه؟ افرض هو مش عايز يرضى. الله امرنا بالوالدين احسانا. الرضا دي حاجه متعلقه بعقليته. مستحيل ربنا يعلق مستقبلي على انه هو يرضى. حضرتك قصدك انا اعمل اللي عليا. ايوه انا اعمل اللي عليا، ماليش بقى دعوه برد فعل. الله عليك. انا ربنا امرني بالاحسان، ان انا اعمل الشيء اللي شايفه حسن من وجهه. عملت اللي عليا، هو رضي ما رضيش مش شغلي، مش مشكلتي بقى. احاول طب انا اسف مش عارف ارضيك، بس مش معنى كده انه لازم يرضى. فخلى الناس اسرى. فمن هنا جه التسلط اصلا. ما هو الزوج بيلقط قدام الاهل والاب والام. وبالتالي طريقه التربيه المتسلطه بتخلي برضو الاب والام تعبانين ومخنوقين ويحصل لهم مشاكل. عشان كده الدين قال لا اكراه، والدين قال محدش يسيطر، وذكر انما انت مذكر لست عليهم بمسيطر، بيكلم الرسول. وقال كذا ايه بتنهى عن اي حاجه تمثل حريه ربنا نهى عنها. انت عارفه ان الاب والام، وانا بكلم بقى الاب والام اللي بيسمعوني، اللي بيعرفوا ان ابني حر وامانه معايا من ربي وربنا شايفني ولو اجبرته هيطلع عيني، فهعرف ازاي اخليه يعمل الصح بحريه، هيبقوا مستمتعين بالتربيه. ازاي بقى؟ ازاي؟ لان انا مدي ابني حريه وبوصله بذكاء، بتفنن ازاي اخليه هو اللي يختار الصح. فبغذيه عنده القيم ويعرف ازاي يختار. ببقى مستمتع. ليه؟ لان ابني يبقى سلس، بعد كده عارف ان الكلمه بتاعتي هي اللي صح فبيعملها باقتناع. اوتوماتيك هتلاقي ابني بقى بيديني حريه. يوم ما اقول له مش هينفع، حاضر يا بابا. لكن لو انا ضغط على ابني اعمل اعمل اعمل، هتلاقي اوتوماتيك ابني بقى هو اللي بيذلني. لا انا عايزها، وبيضغطني انا كمان بطريقه ثانيه، وبيضغطني لا عارف اخرج ولا عارف امشي ولا عارف اعمل اي حاجه. ما اوتوماتيك يعني زي ما طلعت هتاخد. فاذا اتعلمنا من بدري ما فيش تسلط، هتلاقي الحياه كلها سلسه. انا يعني لو الناس ادركوا ان الحريه من اخطر حدود الله ما حدش يقرب منها، هنعيش في سعاده. الرساله اللي بعد كده، اذا كنا احنا كمجتمعات، والذكي هيفهمها بقى عشان نروح بيوتنا، يعني اذا احنا كنا مجتمعات متسلطين ربنا هيجيب لنا المتسلط. فاحنا كلنا باكج واحده. اذا ما عالجتش من جوه مش هتتظبط من بره، يعني هتبقى كل منظومه ملخبطه. فكل فرد يحاول يتعامل مع الاخر انه يخليه حر ويوصل. انا عليا اقول لك سمعت الكلام كان بها، ما سمعتش انت حر. ده اختبار. لو ادركنا ان احنا كلنا في الحياه زملاء وربنا، يعني انا النهارده مراتي اهي بتعمل غلط، طيب ربنا اللي هيحاسبها، انت مالك؟ فاقول لها يا بنتي انت كده غلطانه، ربنا هيحاسبك، انا خايف عليكي. لو هي لقطت بجد ان انا خايف عليها، هتطعني باستمتاع ونعيش سعداء. معايا؟ يعني انا عايز مراتي تبقى هي باستمتاع معرفاني هي رايحه فين وخارجه منين، باستمتاع. هي اللي عايز تعمل كده، لكن مش اوعي تعملي كذا ما تقولي لي ولا طب رايحه فين، لا طب لا ليه؟ فلو تبدا هي اصلا تخاف وتخبي حاجات تافهه يعني. وبرضه هيبدا يطلع بقى مشاكل الاخلاق اللي هي الكذب واللخبطه والبلطجه والكلام ده كله. امراض رهيبه جدا بسبب اختراق هذا الحد اللي هو من اخطر حدود الله. هو حد الحريه اللي هي الامانه اصلا، انك حر. فانت بتخترقها.
هدي بقى احنا معانا قد ايه لسه؟ معانا لسه شويه كده. طيب هدي شويه تيبس اند تريكس ازاي 5 دقايق يا دكتور. طيب قول فيهم بقى كل الزوجه كل الاختصار اللي قلناه بقى، خطوات العمليه. الزوجه تعمل ايه لو بقت الان في حاله عايشه مع شخص متسلط؟ اول حاجه لازم تعرف ان مفيش شيء في الكون بيحصل خارج عن اراده ربنا، فانت استحقيتي كده يبقى في تسلط بتعمليه وقفيه. رقم 2، انفقي حريه. مش ربنا قال لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون؟ ده اللي في الطاقه بيقولوه، كل ما تطلع من طاقه معينه هتاخد منها اكتر. حتى في ايه كمان جميله جدا بتقول لينفق ذو سعه من سعته فمن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله. أي طاقة عندك، أي حاجة عندك، سيجعل الله بعد عسر يسرا. تعمل طاقة أيوة. إيه؟ حب؟ لا، حرية. سعادة. بمعنى إن أنا النهاردة خلاص مش هو متسلط، أنا هنفق عليه حرية وأسيبه يتسلط بحرية. يبقى أنا بنفق حرية النهاردة بمزاجي، أنا عند ربنا كده بعلى. أنا عاملها مش ذل، أنا عاملها رقي وذكاء. مش هو متسلط اهو، فانا مقابل التسلط باني انا كمان عايزه اجبر ولا لا، طب انا هنفق حريه براحتك. انتوا عارفين لما تعمل كده هتنفق حريه، هو طاقته هتتظبط لوحده لانه بياخد شحنه منك ايجابيه، هتلاقيه بعد كده بقى مش عايز يعمل التسلط ده خالص. دي حته لو جربتوها بذكاء كده هتعمل نتائج رائعه بعد شويه. هو طبعا لانها مشكله يستحسن، كنت اقول اول نقطه انك الجا لمتخصص هيديك بحسب حالتك حاجات اكتر بكتير. أكيد. بس انا بدي حاجات تمشي مع اكتر حد او المتوسط للناس، يعني اغلب الناس. يبقى رقم 2، هانفق من الحريه دي. لو لقيت حد بيعذب حيوان اديله حريه. ابني حبيبي انت حر، بس الصح كذا والغلط كذا. كل ما تفننت في انفاق الحريه والله هتستحق حريه من ربنا. رقم 3، شيل الأحكام. كل زوجة بتاخد من زوجها، لو دخلت النهاردة جوه عقل كل زوجة وطلعت الصورة بتاعت زوجها من جوه هتلاقيه بيعمل اللي جوه. بيعمل الايه؟ اللي جوه. يعني هي شايفاه ايه هو اللي بيعمله منها. يعني حسب هي رؤيتها ليه، الله عليكي. نظرتها ليه تقوم تجيلها. لو وصلت سلك بدماغ الزوجة اللي هشوفه على الحيطه هو اللي جوزها بيعمله. لا والله العظيم، بدليل قبل ما يعمله من بدري. ما هو اللي حصل ايه، هو النهارده جاي متنرفز فعمل، قال لها لا دي كانت غلطه، راحت محطاه متسلط، بقى متسلط. هي كانت غلطه في الاول حصلت، او عايز يعمل حاجه لو من بدري اتعاملت صح كان ممكن تنتهي وتختفي. فهمتي قصدي؟ هديكي مثال تاني عشان حتى الناس يفهموه، ونصيحه برضو للي بيسمعني. لو لقيت كلامي مش مقنع ليك اطمن واعرف ان هو اللي هيخرجك من اللي انت فيه، لانك بتعمل اللي انت مقتنع بيه وده اللي مزود لك المشكله. لما تكون في مشكله معناها انك اللي انت مقتنع بيه هو اللي مزود لك المشكله. اعمل عكس اللي انت مقتنع بيه هيطلعك منها بسرعه. فواحد ساعات بيجي لي زوجه تقول لي انا جوزي بخيل جدا، اقوم سائلها سؤال عشان افوقها الحته دي، اقول لها بخيل مع كل الناس؟ تقول لي لا معايا انا بس، لكن مع اخته لو قالت له عايزه 1000 يدي لها 10. ولا شفتي؟ يبقى اخته شايفاه كريم. سبحان الله. هو نفس الشخص اهو. نفس الشخص. طب ماشي. هسألها سؤال تاني. سؤال تاني. ساعات تجي لي زوجي متسلط ويطلع مثلا، كان مره كان جلسه واحده جوزها متجوز، واحد متجوز 2. فالزوجه واحده من الزوجات بتكلمني ده متسلط، اقول له معاها هي ايه؟ تقول لي ده ماشيه على عجين ما لخبطوش. الله. اقول لها اشطر منك. شاطره. اشطر منك. ما انت واحده وانت هو نفس الشخص اهو. يعني ربنا يا جماعه علم الطاقه ده فسر لنا الدين بسهوله جدا. ربنا لم يجعل لمخلوق سلطه على مخلوق. تقدر تخلي كل انسان يعمل ادفع بالتي هي احسن، واول الدفع بالتي هي احسن انك تشيل الصوره السلبيه اللي عنده. يعني كل واحد يقول البدايه مني انا. ايوه. انا زي ما انا شايفاك انت هتتعامل معايا. والله سعداء مفاتيح سعادتكم في ايديكم. وبالتالي لما انا بفهم الحته دي خلاص هعرف اعيش سعيد، هعرف استمتع، اتعامل مع اي انسان. وطالما عرفت اعمل ال3 نقاط دول ببساطه هتلاقوا تحسن رهيب عمال يحصل. رابع نقطه، ودي نقطه مهمه جدا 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 جدا، امدحيه في الحريه. بمعنى اي انسان في الدنيا مستحيل يكون 100% في حاجه، فهو متسلط وهيجي في مره يوافق. امسكي الحته دي بقى واشعري فيها وابداي كلمي الناس، وربنا يبارك لي فيك يا رب. وانا النهارده دعيت لك قوي، خليه يستمتع بالحته دي، هيبقى عايزها كتير، هيوقف تسلط. خليكي ذكيه معايا. صح.
ركزي على الايجابي بقى وزودي فيه المدح، لان زي ما اتفقنا كده مفيش انسان 100%. فلو انت شايفاه متسلط ده وهم، هو متسلط وفي نفس الوقت بيوافق على حاجات بس انت ناسيه. طب ايه رايك بقى ان ده في الدين اسمه شكر النعمه عشان تزيد؟ مش هو النهارده بقاله شهر لا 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 وجه في مره وافق؟ اشكري اشكري. ربنا قال لئن شكرتم، ما قالش شكرتموني. ايوه صح. شكرتم. هو اللي هيزودها. فالنهارده قومي شكرها على الحته دي، هتبقى 2. اشكري اكتر هتبقى 4. فدي طالما دي زادت التسلط هيقع. خليكوا اذكياء بقى. يعني عايزين المشاهدين يجربوا يا دكتور ونشوف الروشته دي هتنجح زي ولا ما لا. اتفقنا ده كلام عام. اسالوا متخصص كمان اكتر. أيوة. واقروا كتب يا جماعه. الجواز والتربيه متعه بس اللي ماشي على السيستم صح. صح. بشكرك جدا يا دكتور في نهايه حلقتنا. ومشاهدينا انا هسيبكم في تقريرنا اللي هنشوفه بعد الفاصل، وهو تقارير من تقارير المهن اللي دايما زي ما بنقول ان احنا بننزل وبنشوف كل واحد بيسعى للرزق وبيشتغل اي شغلانه طالما هي حلال فهي اعظم شغلانه. تعالوا نشوف النهارده الحرفه او المهنه اللي هنشوفها مع بعض ايه بعد الفاصل.